مرحبا يا مان، أنا اسمي محمود، شاب عمري 24 وفي بنت بحارتنا صار لي بحبها أكثر من 4 سنين. ويشهد الله عندي إياها أغلى من روحي، وأمي كتير عندي ما رضياني تخطب لي إياها، والسبب جدا بايخ. بالزمانات أبوي خطب أمها للبنت وقت كانوا صغار وأهلها ما وافقوا، وأمي لليوم بتغار من أمها. بدي إياك بطريقة تحكي مع أمي تقنع توافق على البنت، وبدعي لك كل عمري ووعد شرف إذا صارت هالبنت من نصيبي لأسمي أول ولد على اسمك. وأنا قلت لك يا محمود، إذا بتوافق أمك بسببي عرسك علي، والله عرسك علي من بابه لمحرابه. أهلا وسهلا فيكي. ست أم محمود، نحن عم الله نتواصل يسلمك. معك. نحن عم نتواصل معك لأنه طلع اسم ابنك بالقرعة عنا لحتى يفوز بتكاليف العرس. نحن برنامج عرسك علينا بنتكفل بمبالغ أفراح الشباب اللي أوضاعهم المادية قد تكون صعبة. فبحب أقلكم بداية إن شاء الله ألف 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 مبروك. يا ما الله يرزقكم، إلهي إلهي وانتو جاهي يا رب. الله يرزقكم يا الله رب. يسلمك. شو بتحب؟ والله شو ده شكرتكم ما بعرف. الله يسعدك يا رب. شو بتحبي تحكي لنا؟ شو بتحبي بهي المناسبة تقولي؟ والله يرضى ده شكركم وقالكم انه هالصبي والله بدعي ربي ليل ونهار انه الله هيك يبعث له هيك ولادين حلال يساعدوه الله واخطب يسعدك. له واجوزه. الله يسعدك. الله يسعدك. بس انتوا شلون عرفتوا انه يعني انه هيك اجى انه رقمي هيك شلون اجى؟ ابنك محمود الله يخلي لك اياه هو مشارك معنا، بعت لنا رساله على الاس ام اس كاتب فيها اسمه واسم خطيبته لحتى يشارك بالقرعه، والحمد لله من حسن حظكم انه طلع حظكم بالقرعه. اسم خطيبته؟ ايوه اسمه واسم ايه خطيبته خطيبته. لخيه؟ خطيبته خليني ابني محمود ايه بس خطيبته؟ ايه بس شو؟ بس ثواني خالتي. ايش خطيبته؟ الو عم تسمعيني؟ ايه خطيبته تهاني. اين خطيبه؟ تهاني. ايه ايوه. يا راسي لا غير هيدي يحط لك اسمه. الشي ما بريده هي، ما بريده خيي، ما بريده. ليش خالتي؟ انشغل عنها هي، ما بريده هي. لا طولي بالك ما بريده هي، ما بريده. لا طولي بالك معلش نحن. لا هي شو طول بالي؟ لا بس شيل اسمه. لا ما فيني اشيله بس. شيل اسمه، ما بريده لا هالبنت. يا خالتي ام محمود معلش نحن هلا على الهوا مباشرة. ابنك محمود. واذا على الهوا يعني انت على الهوا. لا بس طولي بالك. والله العظيم طولي بالك. روقي. نحن حابين نزرع الابتسامة، نحن حابين نفرحكم ونوفق الروس بين بعض. إيه على راسي وعيني، بس هالبنت ما بريده. ليش؟ يا اخي هي ما بريده، شيلوا لي اياها هي اسمها. ليش؟ شو المشكلة؟ شيلوا لي اياها. لا ما بريده هي، ما بريده خيو، ما بريده هي وحده ما بريده. شيلوا لي اسمها. ايوه انا بتفاهم انا وابني، شلون هيك تواصل معكم اعطى اسمها هي ما بريده. انا كم مره حكيت معه قلت له ما بريده. لا انا بدي اياكي تروقي. انا بدي اياكي ما تتنرفزي. اول شيء نحن على والله لي عصب. لا نحن اول شيء على الهواء رح ناخذ بريك بس ثواني شوي. وإذا على الهواء يعني خلينا ننزل في الهواء بهواء، ما بدي اياها. بس ثواني. الو بس ثواني الو مساء الخير. يسعد لي اوقاتكم. عم تسمعونا على هوا تيك توك اف ام. معنا اليوم خالتي ام محمود بدها تفرح بابنها محمود. في معنا محمود خالتي ام محمود. لا بس انا ما بدي لا ما بدي افرح في ابني. انا ما بدي يا هي محمود معنا على الخط. الو محمود مرحبا مساء الخير. اهلين خوي اهلين. الله يعطيك العافيه. محمود اذا ممكن تحكي مع الوالده مشان تبارك لك وتقول لك ان شاء الله الف مبروك. تكفل بتكاليف عرسك 70% انت والصبيه الخطيبه تهاني. ايوه ايش في؟ الو ايش في؟ ايش جاب اسمه؟ ليش عم تقدم اسمها البنت الايش؟ بنت الايش؟ بس خلينا نحكي معك كلام. يا يوم الله يوفقك كم مرة بدنا نحكي بهذا الموضوع. الله لا يوفقك. كم مرة قلت لك ما بصير تحكي، ما بصير تحط اسمها هي.
ما في بدي اياها بدي اياها ادي البنت يا يوم والله أنا طولوا بالكم، معلش اول دقيقة بس، إذا سمحتوا إذا لا ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله الله لا محمد ما في لا إذا سمحتوا رجاء بس أعطوني مجال. محمود ممكن نطول بالنا نحن أول شيء على الهوا إذا سمحتوا. خيي مطولة بالي بس أنت ما فزتوا لي عصبي ما بتحمل أنا هالبنت هاي ما بريدة يا عصا راسي ما بريدة. طيب يا خالتي شو السبب؟ شو السبب؟ ابوس رجليك. طيب انت بس عادي ما لا غير هالبنت خلاص الله انا بشوف انها بتكرز بحطك عادي يا يوم اذا بتموت هلا بتموت هيك يجي لي خبرك وما يا يوم ايش دخل البنت عقوية يا يوم يا جماعة بس اسمحوا لي نحن معلش يا محمود بس تخبر الوالدة يا محمود خلي الزلمة يحكي يا جماعة بس إذا سمحتوا نحن أول شيء على الهوا هذا رقم 1 2 أنا يعني نحن حابين نربحكم خليني أنزل في الهواء خيو الله يحن عليك أنت حطيت لي هالبنت هاي أنا ما بريدة لا أنا مو خالتي أنا آسف أبو عبده والله عنده بنت رايقة وحلبية. طيب انت ليش ما يعني انت ليش مو رضياني الله يوفقك يا امي بس اعطيني فرصه اسمعي هذا الحكي قلت لك ان شاء الله بس لا الله خليني والله لا يحفظك يا يوم بس خليني اشرحك قدام الهواء خلاص خلاص عليك وعليها ما بريده. محمود الله يخلي لك الحجة أخي أنا برأيي سلم لي على تهاني بس بحب أقول لك إنه وضعك كتير صعب يا أخوي وضعك كتير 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 صعب ونصيبك بالجنة يا أخوي. يا أنا خفت عنه والله أنا خفت عنه لا وهي على الهوا يعني ما لك غير حل واحد أخوي بدك تعمله ما بدك تصفل. خذ البنت خطيفة واتكل على الله دبر حالك في حالك. أنا مالي فاتح عندي ذكي الله يرضى عليك. أنا أما خي ما حدا بقدر له راح نلغي التكاليف بطلع عليكم مصاري. الو مساء الخير مرة ثانية خالتي ام محمود بتمنى تكوني روقتي وهديتي. لا ما هديت خير لا بس طولي بالك الله يرضى عليك طولي بالك. شيلوا لي هاي اللي اسمها خلص تمام وحده بنت حرام ما بتصير معنا. طيب شو المشكلة شو السبب ليش ما بدك اياها؟ يا اخي ما بدي اياها يبلاها في اصله وفرنا إلها ولا امه ما بريده في صار في حياتي خدته ما بدي احكي ضروري اقول له ايش ما في خلص اضل له هالبنت بدنا اياها يعني ما بدنا اياها. عم يقولوا انك انت بتغاري من امها لانه الحج الله يرحمه كان طالب ايده وما قبلوه. مزبوط هذا الكلام ولا اخبار مغرضة؟ لك خرايا عليها وعلى ابوها وعلى امها يبلاهم في اصلهم ان شاء الله عالم وسخ ومشيح. لا معلش لا ما بغار من لا خالتي انا لا ما بغار انا عم احكي معك تحت الهوا بس بدي اياكي تطولي بالك. طيب محمود بيحبها خليني اقطع الهوا على الدنيا كلها حاش عصبوني لا واذا حبه برسل ان شاء الله والعب برسل ان شاء الله العمى يضربه لانه يا خالتي خليني احكي معك انا بمثابة اخو. طيب نحن هلا بنخاف انه محمود يروح ياخذ البنت خطيفة انت بترضيها ما بدي اياها حتى صار عرس ما صار ان شاء الله في جهنم ما يصير عرس ما بدي قطعتوا له مصاري لا تعطوا ده بدي اياها البنت. لا نحن مو قصة نحن اذا ما في عروس ما فينا نعطيكم مصاري. هلا بطلع عليكم انتم مصاري. ليش يطلع علينا مصاري خيا؟ لانه يعني البرنامج وتكاليف واخر شيء انتم طلعتوا يعني سوري منك بس نحن ما عندنا وقت فاضي في عندنا تكاليف وعندنا شركات انتاج. خلاص ايش هذا المذيع هذا اللي حطيتوا له مصاري كمان يقول منك. لا سوري من يا خالتي معلش بس روحوا شوفوا على المحاكم.
محمود ان شاء الله عمرينك ما اتجوزت، لك ان شاء الله عمرينك ما اتجوزت. سلم لي على تهاني، بهدلتني امك يا زلمه.